إن المنافقين في الدرك الأسفل من النار، وأهم صفة عند المنافق إنه دجال وكذاب. عم شبه الكفار فيي يا جماعة، عم شبه الكفار فيي، عم شبه الكفار فيي. أنا إنسان مسلم بدي يحطه هو بالنار. علي هذا مش علي، هذا والله العظيم منه علي. اخرج أيها الشيطان. شو بدي أقول لك يا أخي؟ يا جماعة أنا مصدوم والله العظيم مصدوم. أنا هالإنسان كنت أعتبره صديق، في تواصل بيني وبينه، فجأة عمل علي الفيديو أنا عم بطلع أحكي من بعد الضربة أنا بالسيارة بهالطريقة. اسمعوا شو قال هون، اسمعوا شو قال هون. خصيمك يوم القيامة يا بلال حداد، اسمع، كل جريح وكل شهيد وكل نقطة دم نزلت اليوم وأنت ماخذهم ترند لتلعب فيه. ولك لعنة الله على أي إنسان بيضحك ولا بيمزح ولا بياخذ ترند على دم أي شهيد، لعنة الله عليهم. أنا كل محتواي عن الرياضة، وحتى ما بحكي عن الدم هلا حاليا، مش عم بحكي عن شيء، كل اللي عم بقوله الله يرحم الشهداء. أي دم وأي خبيث وأي مدري شو عم يطلع يحكي عنه هذا الإنسان. أنا ما بدي ولا واحد من عنده واقف مع كلامي ضدي بهالكلام اللي عم بقوله عندي بالصفحة، ما بدي متابعته، ما بدي متابعته، أقسم بالله ما بشرفني والله العظيم. أي إنسان بوافق بكلامه ما بدي إياه بصفحة، والله العظيم آخر هم الأرقام. ما بدي إنسان يوقف مع هالكلام ضدي من عنده متابعني، ما بدي إياه، ما بدي إياك إلك، أقسم بالله صدمني. عم تكذب مرة تانية وتقول إنه حساباتك راحوا وطاروا بسبب غزة ولبنان. وكرمال كلامه على حسابات إنه راحوا غير موضوع غزة وغير موضوع لبنان، يروحوا كرمال غير موضوع غزة وغير موضوع لبنان. بس العالم شايفة، العالم عارفة، العالم شافت فيديوهات قدام عيونها، انا وبالشوارع عم ساعد اخواتنا يلي جايين من جنوب لبنان، العالم شايفه قدام عيونها. وعن غزة، عن غزة العالم شايفه قدام عيونها. بس انا هلا حاليا بهالوقت مش عم بطلع على الكاميرا فرجي المصاري اللي مقدمها، مع انه انا عم اقدم الحمد لله والله اعطينا هالقدره حتى اقدم، بس من دون ما اطلع على الكاميرا لحتى ما يقولوا عني والله هذا الانسان عم يستغل. ما بدي ابين هذا الشيء مثل ما صار قبل، والعالم حكت عني لما طلعت ساعدت. ويا عيب الشوم عليك، يا عيب الشوم عليك، يا عيب الشوم عليك، خليتني بعد عن الإنسانية من وراك. يا عيب الشوم، يا عيب الشوم.